وهو من الأمراض الشائعة والمنسية تلاحظه الزوجات وأقل الأزواج، هو الشخير الليلي وانقطاع النفس الليلي. هو من الأمراض الشائعة جدا والتي لا تلفت الانتباه كثيرا إليها، لكن نتائجه كبيرة. يؤدي إلى اضطراب في التركيز، نعاس في النهار، إرهاق وتعب، ويؤدي على المدى البعيد إلى اضطراب في الضغط الشرياني وفي سكر الدم وفي اضطرابات في القلب والدماغ. يجب التشخيص السريع لهذا المرض لتفادي كل هذه الأعراض. أضف إلى ذلك التركيز في السواقة يؤدي إلى كثير من حوادث السواقة ويكون سببها هو الشخير وتوقف النفس الليلي. تشخيصه سهل، فيحتاج إلى جهاز يسمى جهاز مراقبة النوم، تركيبه في المستشفى أو في المنزل سهل، ويلاحظ عدة أمور في الجسم أثناء النوم، منها الشخير ومنها التنفس ومنها الأكسجين ومنها النوم ودرجات النوم، وكذلك حركات القلب وحركات الجسم. العلاج يتبع هذا التشخيص، وغالبا ما يكون العلاج مجدي ونتائجه سريعة، وهو جهاز متوفر في المستشفى الأهلي. أما النصائح لتجنب هذا المرض، ننصح بقدر الإمكان تنزيل الوزن، ننصح بتجنب الوجبات الكبيرة مساء، والمرضى الذين يتناولون المشروبات الكحولية ننصح بتجنب هذه المشروبات والأدوية التي تساعد على النوم. كل هذه الأشياء قد تزيد من هذا المرض، تجنبها يساعد في التخفيف من شدة هذا المرض.